كنا بعدنا نسمع اساطير مثل الارض مسطحه، ارمسترونج ما مشي على القمر، سليم اللوزي بيحكي بسرعه، واللقاحات مؤامره قذره. بما انه سمعنا ورح نسمع كثير نظريات عن اللقاحات والمؤامرات، بما انه اغلب التعليقات متفقه علي انه كثير بيحكي بسرعه، رح اثبت انه هالمؤامره مش رح تمرق، ورح بلش عن جديد. لما تسال كثير من الناس ليش ما بدكم تاخذوا لقاح من لقاحات كوفيد 19 تسمع اجابات مثل مش واثقين فيه، او شو هاللقاح يلي طلع بسرعه، وفي ناس قالوا في رقاقات رقميه تحد من الجينات وغيرها من الاقاويل. بس مين اللي بيعرف انه بالعالم في تيار مش صغير اسمه حركه مناهضه اللقاحات؟ بس الاكيد انه معارفي ومعارفكم يلي رافضين التطعيم مش منتسبين لهالحركه، ولا عندهم بطاقات عضويه، ولا بياخذوا كارت مساعدات شهريه. حركه مناهضه اللقاحات بلشت من زمان كثير، بلشت من لحظه اكتشاف اول لقاح بالقرن الثامن عشر، وبقيت حتى تطوير لقاح كوفيد 19 في القرن الحالي. سنة 1717 السيدة ماري وورتلي مونتاجو بتقدم التشجير لبريطانيا. التشجير المقصود فيه هو التلقيح البدائي لمرض الجدري، وكانت هالطريقة سائدة قبل اكتشاف اللقاحات. ماري جابت هالآلية معها من الأستانة يلي عاشت فيها كزوجة للسفير البريطاني. طبعا بس شجعت الحكومة على تلقيح الأطفال ضد هالمرض الفتاك، بلشت النقاشات الشرسة بين مؤيدي ومعارضي الممارسة. بعظة سنة 1772 بعنوان الممارسة الخطيرة والمؤلمة من التلقيح، قال القس اللاهوتي الإنجليزي إدموند ماسي إنه الأمراض ترسل من قبل الله لمعاقبة الخطيئة، وانه اي محاوله لمنع الجدري عن طريق التلقيح هي عمليه شيطانيه. سنه 1796 اكتشف الطبيب الانجليزي ادوارد جينر لقاح الجدري، وصار هو المعتمد بدل عمليه التجدير، ومعها بلشت حركه مناهضه اللقاحات تنتشر وتكبر اكثر واكثر. باواخر القرن التاسع عشر خرج عشرات الالاف ببريطانيا للشوارع احتجاجا على فرض لقاحات ضد مرض الجدري، وقوبلت هذه الاحتجاجات باعتقالات وغرامات واحكام بالسجن. خلال التظاهرات حمل المحتجون لافتات شجعوا فيها على رفض اللقاحات كون اللعنه تحل بالامه، وقالوا كمان انه السجن افضل من طفل مسموم. ومش بس هيك، حرقوا نسخ من القوانين اللي بتلزم باللقاحات بالشوارع. الجدري أصبح من بعدها أكبر مسبب للوفاة في أوروبا، قتل حوالي 400 ألف شخص سنويا، وبالأمريكيتين استشرى المرض بين قبائل السكان الأصليين، وانهارت ثقافات كاملة. من بعدها تم استخدام الجدري كسلاح بيولوجي مثل ما بتشير بعض الوثائق التاريخية، والأسوأ أنه أصيب ثلث الناجين من الجدري بالعمى، وكل يلي ما مات أصيب بتشوهات دائمة. المعارضة لأخذ اللقاحات اجت من جهات مختلفة، صحية ودينية وعلمية وسياسية. كان سبب المعارضة هو ارتكاز ادوارد جينر بلقاحه على جرعة طفيفة من مرض جدري البقر للوقاية من مرض الجدري. بعض الناس قالوا انه طريقة استخدام مواد مستخرجة من البقر غير صحية وما بتناسب العقيدة المسيحية، كونها تستخدم مادة من كائنات أدنى. وطبعت منشورات وقتها بتخاطب العامة عنوانوها باللقاح أوهام وشرور، لعنة اللقاح وأهوال اللقاح. سنة 1869 تأسس اتحاد ليستر المناهض للقاحات، بس التوجه المناهض للقاحات ما تبلور إلا العام 1877. وبأكتوبر 1884 طلب مجلس أوصياء ليستر من السلطات بلندن تخفيف الأحكام في ضوء طريقة ليستر، بس السلطات رفضت الطلب واشتعلت الاحتجاجات سنة 1885 وهزت أرجاء المؤسسة الطبية رغم كونها سلمية. وقتها تخوف المتخصصون من الوصول لمرحلة المدينة التي لا تتلقى اللقاح، هذا بيعني كارثة ضخمة. سنة 1892 صدر قانون جديد للقاحات ببريطانيا، وأضاف مادة تسمح للناس برفض اللقاح لأسباب أخلاقية، وتم الاعتراف بالرفض عن وعي لأول مرة في القانون البريطاني. بهذه الفترة بدأ تشكيل اتحادات مكافحة اللقاحات بأمريكا، وزعم المعارضين للقاح الجدري إنه اللقاح لم يعمل، وإنه ممكن يخليك تمرض، وإنه بيحتوي على مواد كيميائية سامة مثل حمض الكربوليك الموجود في اللقاح. واعتبروا كمان أن اللقاحات الإلزامية أقرب إلى الاستبداد الطبي. من بين الأصوات الرائدة بحركة مناهضة اللقاحات بالقرن التاسع عشر كان الكاتب المسرحي جورج برنارد شو، يلي كان من أشد المؤيدين لعلم تحسين النسل. المجموعات المناهضة للقاحات ما غيرت بلهجتها وتكتيكها طوال 100 سنة من أول حراك إلها، وسببه أنه كان اللقاح الجدري هو الوحيد الموجود. بس سنة 1885 قدم العالم الكيميائي الفرنسي المشهور لويس باستور لقاح ضد داء الكلب، ومن بعدها طلع لقاح الدفتيريا، ولحقوا لقاح السعال الديكي وشلل الاطفال والحصبه وغيرها. طبعا حركه مناهضه اللقاحات اضرت كثير بالشركات. ليش؟ كان اللقاح يقدم وقتها بعبوات كبيره، وكانت العبوه بتسمح بتطعيم اكثر من 50 شخص. تضل مواد اللقاح امنه ومحميه من البكتيريا، كان يضاف اليها مواد مثل ثيومرسال يلي بيحتوي على الزئبق الايثيلي بهدف منع النمو البكتيري والفطري ببعض اللقاحات يلي بتحتوي على فيروسات مقتوله. وقتها حركة مناهضة اللقاحات خوفت من هالمادة ونشرت المزاعم حول الأمراض اللي بتصيب الأطفال بسببها، بوقت كانت ولا تزال منظمة الصحة العالمية تعتبر الثيومرسال الموجود في اللقاحات آمن. طبعا هالمعلومات أجبرت الشركات لتصنيع لقاحات بعبوات فردية، وهالشيء أثر على البيئة وقت تم استبدال عبوات متعددة الجرع بعبوة بتحتوي على جرعة واحدة. طبعا ما لازم ننسى أن هذا التحول تطلب المزيد من المواد الخام والمزيد من الطاقة لتنفيذ العملية الصناعية والنقل، يعني المزيد من النفايات، وكمان بيستغرق وقت أكبر للتنفيذ وبيكلف أكثر، وهالشيء بينعكس سلبا على الدول النامية يلي ما عندها قدرات مالية لتحمل تكاليف، وهذا بيعني عودة انتشار وباء وفتكه بالناس.
خلوني اشرح بمعادله حسابيه بسيطه كيف رفض التطعيم من قبل مجموعه صغيره بيضر بشكل كبير. خلينا نقول انه في مرض نادر تفشى بمنطقه معينه، الاشخاص اللي ما اخذوا اللقاح مش وحدهم عرضه للخطر، لانه ما في لقاح فعال بنسبه 100%. فنعتبر عندنا مجموعه من 500 شخص تعرضوا لانتشار المرض النادر. من بين هودي ال 500 شخص في 490 اخذوا اللقاح وفي 10 ما اخذوا. طبعا اللقاحات بتوفر معدلات حمايه متباينه، بس هنفترض انه 92 من كل 100 شخص اخذوا اللقاح طوروا بنجاح مناعه ضد المرض. عن التعرض للمرض يصاب جميع الاشخاص ل10 اللي ما اخذوا اللقاح، واذا استندنا لفرضيه انه 98 من كل 100 شخص اخذوا اللقاح تحققت عندهم وبنجاح مناعه ضد المرض، يعني 2 من المية. يعني عندنا 10 اشخاص جداد سيصابوا من بعد ما اخذوا اللقاح، يعني صار عندنا 10 كانوا ماخذينه و10 مش ماخذينه. هول ال10 اللي مصابين بعد اللقاح هن 2% فقط من 490 اللي اخذوا اللقاح، بس ال10% المصابين اللي رفضوا اللقاح وانصابوا هن فعليا 100%. يعني النتيجه النهائيه للمرض حتكون على الشكل التالي: عدد السكان 500، اللي اخذوا اللقاح 490 واللي رفضوه 10%. نسبة الاشخاص اللي انصابوا بالمرض بعد اللقاح هن 2% فقط، بوقت اللي انصابوا بالمرض بعد رفضهم اللقاح هن 100%. نرجع على المسار الزمني لحملة مناهضة اللقاحات. سنة 1995 انتشرت دراسة أعدها الطبيب البريطاني أندرو ويكفيلد مع مجموعة من الباحثين البريطانيين ونشروها بمجلة ذا لانست البريطانية، وقالوا فيها أن اللقاح الحصبي والنكاف والحصبة الألمانية أو ما يسمى بالMMR بيعمل حالات عصبية عند الأطفال ومنها التوحد. طبعا من وقتها لهلا في جمهور كبير مقتنع بهالفرضيه يلي ما في شيء علمي لهلا اكدها. سنه 1992 الطبيب البريطاني اندرو ويكفيلد بينشر بنفس المجله دراسه سلسله من الحالات، وادعى فيها هو و12 كاتب شارك انهم توصلوا لدليل عن وجود فيروس الحصبه بالجهاز المناعي للاطفال يلي تبين انهم مصابين بالتوحد. وقتها وسائل الاعلام نشرت الخبر وتداولته، سبب يلي سبب هبوط بمعدلات تلقي لقاح الMMR ببريطانيا، ورجعت الاوبئه للانتشار. وقتها امريكا كانت عم تسجل ارقام كبيره بسبب الاخبار وامتناع الاهل عن تلقيح اولادهم. سنه 2004 كتب محرر مجله ذا لانست الدكتور ريتشارد هورتون انه الطبيب البريطاني اندرو ويكفيلد كان لازم يكشف للمجله انه تلقى مبلغ مالي من مدعين كان هدفهم رفع دعوى قضائيه ضد مصنعي اللقاح. وقال بمقابله تلفزيونيه انه بحث ويكفيلد كان معيب لدرجه قاتله، وهذا الشيء خلى اغلب الكتاب يتراجعوا عن الدراسه اللي نشرت. وسنه 2010 تراجعت المجله نفسها عن الورقه البحثيه بصوره رسميه. طبعا من بعد هالفضيحه ب3 اشهر المجلس الطبي البريطاني العام منع الطبيب اندرو ويكفيلد ممارسه الطب في بريطانيا. بوقتنا الحالي الحديث الاكثر تداولا كان فيروس كورونا قبل ما يتم الاعلان عن وجود لقاحات وتلقيح الناس باغلب الدول، ومع انه حتى الساعه لم يسجل اي حاله وفاه بسبب لقاحات كورونا المعتمده، بس في ناس طلعت وعملت احتجاجات ونشرت صور وتعليقات ومقالات بتحكي عن مخاطر اللقاح. طبعا كل الشكر لفيسبوك وجوجل وتويتر يلي حدوا هالظاهره الخطيره وحظروا حسابات وحذفوا منشورات مضلله. من بين الاعتراضات كان في قصص مقبوله بالنسبه لكل مشكك باللقاح ونجاعته، بس في ناس حكت عن الآلية الجديدة اللي استخدمتها موديرنا وفايزر باللقاح عبر استخدام mRNA لتحفيز استجابة مناعية، وقالوا انه هالشيء ممكن يأثر على جيناتنا البشرية. وهالحملة التضليلية وصلت ناس بمجال الرعاية الصحية لرفض اللقاح، بوقت نحن محتاجين لتلقيح حوالي 95% من سكان الكوكب تنقدر نخفف من الوباء ونحد من انتشاره. ليش 95%؟ لأن الإحصائيات والتجارب بتقول انه 5% هو الحد الأقصى المسموح به لرفض اللقاح في حالات الوباء، وانه إذا عليت النسبة عن 5% هود الأشخاص حيضروا بالنسبة الأكبر يلي أخذت اللقاح وحيضربوا نظام المناعه الجماعيه. من هون ليصير وقت تاخذوا اللقاح بنصحكم تفعلوا زر الجرس وتعملوا سبسكرايب وتطلعوا على كل المصادر اللي استندت اليها بهالفيديو الموجود تحت بالوصف. اذا حبيتوا المحتوى لا تنسوني بالتعليقات ونشروا الفيديو بين اصحابكم. ومن هون للحلقه الجايه بترككم بامان وسلام.